السودان البلد الأفريقي العربي ذو الموقع المميز في أفريقيا. لدينا عدد حوالي 50,000 من نسمة من العاملين في كافة القطاعات من أبناء الشعب السوداني في قطر. زمان أنا دخلت السينما قبل المدرسة، ومنها حبيت التمثيل، وبقيت بحكي للناس كيف الحكايات، وبقيت في المدارس التعليمية كلها بقيت أسس فرق للمسرح. كيف نبكي؟ بنبكي كيف؟ بتعرفوا للبكا ما بتعرفوا للضحك، بدقوكم في البيت ولا شو؟